Salut. بالله انا حبيت نعمل message vidéo. Bon, برشا عباد dernièrement عملوا message vidéo. انا تو en fait je trouve l'utilité خاطر نطقت، وليت انسان نطقت، معناها وليت كل حاجة نشوفها نحط commentaire، نتكلم، نعبر مع هذا، نحكي مع هذا، معناها ça devient le désordre total. انا نحب نقول حاجة واحده. اول حاجه، الناس توا تقول لك RCD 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 out. Bon، اكثرية العباد من الاول اصلا، العباد توا اللي ولات ال mur نتاع الفيسبوك كله ناس تحكي politique. Or انت déjà ما عمرك ما كنت تحكي في politique، كنت حتى كلمة RCD ما تعرفش معناها. يا اخي تحبوا كل شيء يجي في دقيقه، تحبوا مطلب معناها توا الراس الكبير طاح، تقول لي لا ما ربحنا حتى شيء. كيفاش ما ربحت حتى شيء؟ انت ربحت اول حاجه، تو اللي تحكي في ال politique، ما عمرك ما حكيت في ال politique، وليت publier وتبوستي وتحكي في ال politique، وليت تتفرج في تونس القناة الوطنيه، وليت تحب تتبع ال journal، وليت ما عادش تخاف من البوليس، وليت تتكلم، وليت تعبر. في العقل الصوفي يتباع برزانه. انت تو تقول لي RCD out. به، RCD out يا ولدي، ال RCD راهو c'est vrai تو الزين مشي، تقول لي انت مازال غنوشي وما كذا ما كذا. يا ولدي قال لك مؤقته. يا ولدي نعم بول RCD، تعرف معناها مؤقته؟ راك صبرت انت 23 سنه. تعرف معناها 23 سنه؟ 23 سنة مش صبرت، ساكت اصلا، فمك ساكت. تو 60 يوم ما تنجمش تسكت شويه؟ Mais c'est pas normal. خلي يلعب شويه، سوف تبيع برزانه. تحبوا تردوها عراق. ريت العراق دخلوا لها بالقوه، كلات بعضها، تكسرت. احنا تو تحبوها تولي عراق، كل يوم manifestation، كل يوم كرتوش، كل يوم عباد ميت، وتسمع كان هاو درا شنو والاخر السوريات يخلى واحد. C'est vrai ثم مؤامرة وقعت، c'est vrai ثم ميليشيات، لكن يزيونا باللغه. حط وزير داخليه، وزير داخلية ذاك من ال RCD. الانتخابات باش تعملها الداخليه، donc غدوه باش يحطونا رئيس من التجمع. يا دي رانا c'est bon، ما عادش بهايم، كلهم تو ils savent très bien qu'ils sont معناها sur des chaises éjectables. غدوه هو باش يحطك رئيس من التجمع، خير يقدر ذيك انت ماك باش تشوفهم في les élections présidentielles، législatives، تشوف المترشحين وتشوف في الرئاسة الوجوه واحد واحد، وتعرفوا، تعرف تاريخه وتعرف اسمه وتعرف لقبه وتعرف منين جاي. باش يعديوها عليك واحد من ال RCD غدوه. Je veux dire غدوه dans 60 jours ولا حتى dans 3 mois، اتو الناس الكل تختار. ما عادش. علاش ال frustration هذه الكل؟ علاش الخوف؟ علاش ال frustration؟ علاش الخوف؟ علاش ازمة الثقه؟ C'est vrai ولات عندنا ازمة ثقة في ال RCD، لكن احنا قلنا ال RCD بطبيعة الحال باش يمشي على روحه، هذاك رمز الدكتاتوريه، متفاهمين. لكن ال RCD وقت اللي كان شاد كانت حكومة كامله. انت تحب تفرغ الحكومه، شكون باش يشدها البلاد؟ وتقول لي لا ما عطاوش، باش شدوش des éléments clés. تي الشاب نتاع المعارضة قال لك نحب التنميه، نحب نمشي نشوف العباد، نحب نتلهى بالتنميه، ما حشيش تو بالخارجيه، le plus important هي التنميه. هذا un point الاولاني حبيت نحكي فيه، فهمتني؟ ال point الثاني يقول لك باش يسرقوا لنا ثورتنا وما عدينا. يا ودي افهموا افهموا، راهو توا الناس اللي باش تشد ولا الناس اللي باش تقعد على كرسي، elle sait très bien اللي اي غلطه باش تعملها راهي باش تاكل العصا tout simplement. علاش احنا on est frustrés؟ وكيفاش باش يعديوها علينا؟ كيفاش باش يقلبوا؟ ما عادش، ça y est، tout le monde توا sait très bien. احنا en fait on est شعب révolté وشعب يعرف يعبر. ما تردوناش توا شعب، سامحوني في الكلمه، بي ce n'est pas normal. هذه حاجة الاولى. الحاجة الثانية qui est très très importante، بالله توا حكاية الفيسبوك. توا العباد الكل normalement والله يقول شيء، وليت يقولوا العباد وليت عجبتها الحكايه، ما gros ما نحبوش مفيدة ثلاثة وزير، ما نحبوش الاخر، شوفوا وزير الداخلية كيفاش تكلم. يا وليدي في السياسة بشويه. يا اخي تحبوا من le jour au lendemain الناس ça y est تو باش تولي كل حاجة ما تعجبكش. في العقل وخليوا الناس تخدم على رواحها. باش تردوا هنا تو الكوره، الناس الكل تفهم في الكوره. اعطي رايك، اعمل manifestation على les grandes lignes، وبشويه اعطي confiance في العباد، خليه تخدم. À ce point الناس كل اللي كانت تشد البلاد كلها مصدقين، ما لا نولي مهبول. Les gens اللي كنت نحكي معاهم حياتي كاملة ونجي نقول لهم يا ولاد راه البلاد فاسده، راهو كذا، راهو الزين، راهو بير، راهو عليه، لا تونس لاباس واحنا لاباس. توا هذاك كله مشى طاح في الماء. Quand même gardez les acquis نتاعكم وارجعوا اقراو يعيشكم. وتوا حكاية الفوضى تحكي لي عليها، راهي الفوضى تتضحك، الناس ما عادش تعمل فوضى. C'est bon، on doit arrêter tout ça. شوية شويه، petit à petit، لازم ترجع القراية والناس ترجع تخدم على روحها، واعطيو شوية confiance للعباد ونقصوا بربي من الحكايات الفارغة، راهو c'est n'importe quoi. ما تردوناش عندنا déception من ال révolution هذه historique نتاعنا. خلينا نكملوا في l'axe نتاعنا هذا، l'axe révolutionnaire، بالخباثه وبالذكاء، وارجعوا عيشكم. وتوا حكاية الحوم هذه، bon، c'est très bien، c'est vrai ثم des milices، ثم قتل وكل شيء ورعب و c'est حاجة في كذا، لكن bon زاد حكاية الحوم هذيك باش تو زاد c'est pas bien. كل ليله، فهمتني، les jeunes في الشارع يتلموا، اللي هذا بطره وكعبه بيره، سهريه للصباح، يطلع تك يشد فيسبوك، ياكل ويشرب، يرقد، فماش قرايه للصباح وكذا، راهو ça peut dégénérer. Donc petit à petit نحطوا اليد في اليد. ما بديتوا solidaires، يكملوا solidaires. تي تو من تو بدينا نتقسموا، الناس ولات تسب في بعضها، واللي يجي يتكلم يقول لا اصبر شوية مؤقت، لا انت ترى شنو تحب على ال RCD وكل. Donc يعيشكم بربي un peu de lucidité، راهو c'est pas normal اللي قاعد يصير، حاجة غير عادية حتى طرف. Donc يزيو بربي من الهزان والنفضان. خش عليا، انا قلت البارح، كتبتها الكلمه، قلت العباد on dirait ال soif نتاع liberté نتاعها توا قاعدة تصب فيها صبه واحده. تي تو ملي كنت انت كنت راقد على عينيك 23 سنه، tu n'oses même pas، فهمتي، تكتب اسم وزير ولا tu critiques حتى حاجه، وليت du jour au lendemain ما عادش فاهم شيء والاخر وبي. بشوية في العقل. وكانكم تحبوا تقولوا راهو لا ما عملنا حتى شيء وكل شيء ما ربحنا حتى شيء، راكم غالطين يعيشكم. Gardez en tête la fierté ou gardez en tête tout ce qu'on a fait jusqu'à présent. فهمتني؟ ما تطيحوش كل شيء في الماء. اللي هذا يطلع لي حاطط لي فيديو: يا توانسة فوقوا على رواحكم، يا توانسة راهو باش يسرقوا لكم البلاد. يا ودي ما عادش تتسرق البلاد. وقت اللي نعملوا، وقت اللي on cherche une démocratie ونقدموا نعملوا révolution، رانا ما عادش باش نرجعوا بالتوالي. راه ماهمش يضحكوا علينا، راهو الناس باش ترشحوا من غدوه présidentielles وتشريعيه واللي تحب انت، راهو الناس باش تشوفهم، راهو الناس باش تختارهم. وكان وقتها صار problème وصار تلاح، وقتها اخرج manifeste، مش شقوا دو شقوا بو، فهمتني، كذا. تحب انت du jour au lendemain نصبحوا احنا، فهمتني، كيما استراليا؟ Mais c'est pas possible عايشكم. Donc انا je dis ça توا خاطر bon، message vidéo peut-être نجم نحكي على راحتي اكثر وكل شيء، لكن voilà، شيء ينطق. انا من الناس نحب boycotter تو الفيسبوك، عرفت حياتي وليت ملي نهار 14 juillet ما عادش نبوبلي حتى شيء. ملي كنت عندي une cause، فهمتي، je publie des trucs pour sensibiliser les gens. تو انا ما عادش عندي حتى une cause، وليت نحل فيسبوك نقعد نندب ونقول mais c'est pas possible. يا اخي العباد شبيهم؟ يا اخي التوانسة بعد ما اثبتوا اللي هما، فهمتني، à ce point توا ولات المعبوكه مقلوبه. بربي ما تخليوها لنا احساس نتاع déception، بربي يعيشكم يزيو من ال frustration. في عوض vous commencez à vous poser des questions على ال gouvernement وهذاك ليه والغنوش وباش يسرقنا ولا باش يسرقنا البلاد، يا ولادي في عوض تعملوا هذا الكل يعيشكم افهموا ساعة اش معناها مجلس النواب. برا مشيو، تو ولات عندكم الانترنت محلول، ولات عندنا plutôt الانترنت محلول الناس الكل. امشي حل الانترنت، شوف معناها مجلس النواب، شوف كيفاش تتم الانتخابات، شوف معناها رئيس بلديه، شوف كيفاش تصير législation، شوف كيفاش تصير les comités locaux et cetera et cetera باش تفهم. وماك سمعت تو، bon، نقول سمعت عندك مترشحين مثلا يقول لك je sais pas الشابي، الاخر المرزوقي، برا يمشي يدخل les sites web نتاعو، شوف حياته، شوف تاريخ، شوف ال CV نتاعو. بشوية شوية tu construis l'idéologie نتاعك وتلقى ال choix نتاعك. وفي عوض توا ما عاملين des groupes تسبوا في العباد، اعملوا des groupes، انا والله ماذا بيا ال parti هذاك على خاطر هاو les projets نتاعو كل، وتك تك تك ونظموا ال vie politique نتاعنا rapidement وناقفوا على ساقينا. Voilà، هذا كان كل حبيت نقوله صحابي. راه نحكي حسب روحي قاعد في قهوه، خاطر صحابي بعد عليا تو ما نجمش نحكي معاه. Donc اللي عندي، bon، اللي ما قلتش كل شيء، malheureusement ما نجمش نذكر كل شيء، mais voilà، على الاقل فرغت قلبي شوي. هاي، تشاو.